الشامي حبيب الجماهير نزل غنية اسمها دوالي. لا لا يوفقكم لبعيد، مو دوالي تطلع بالرجلين ابدا، دوالي العنب. المهم الغنية حققت ارقام جدا عالية، وكانت المحتوى الرائج number 1 باكثر من بلد. يعني جابت تقريبا 7 مليون بس ب3 ايام، وهو رقم مو اي نجم بجيبه. هلا يلي صار وكالعادة انه الشامي بيطلعوا مهاجمين، هدول المهاجمين ما خلوا على الشامي، مشتري مشاهدات، كذاب، العالم عم تعيد الغنية لانه ما حدا فهمان عليه، لهيك بيجيب مشاهدات. الفكرة انه انا مقيم بالمانيا وكنت راكب بالقطار وسمعت الغنية طالعة بإذن شي 5 6 شباب. هلا يلي حابب اقوله انه هذا الشاب ناجح سواء شئنا ام ابينا، مناسب لجيلنا او ما مناسب لجيلنا، شاب اكد واثبت نجاحه 100%. فيعني ما انك حابب تدعم وتسقف، لا تسب وتعنف واتركوا للشاب، هيدا تعبه هيدا تعبه.